ألو، وحشني. زعلت قوي لما مشيت وسبتني. على فكرة انت لازم تشوف لك حل. انا مش عارفة، انا انت شاغل بالي بزيادة. انا عمري ما حسيت ان انا بحب قوي كده. مروان ما تخافش، سيب نفسك، ما تقعدش تحاسبها. في حاجات لو قعدت تفكر فيها هتلاقيها راحت منك وما عادش ليها طعم. ما تقعدش تفكر بكرة في ايه ولا هتعمل ايه، فكر بس ان احنا نبقوا مع بعض مبسوطين حتى ولو ليوم واحد. انا عمري ما خفت يا فريدة، ولا حسبتها زي ما انت حسبها، بس لازم تعرفي انا عمري ما ظلمت حد. انا هقول لك الحقيقة يا فريدة، انت في بالي، في بالي من زمان قوي، بس انا مش من الرجالة اللي يجري ورا الحريم. لا مش انا، بس لما اتاكد من قلبي وابقى متاكد اني هكمل مع اللي حبيته، اديه عمري يا فريدة، اديه عمري. يا لهوي بالي عليك، ايه الكلام ده؟ طب ما انت بتقول اهو. تصدق وقعت قلبي. بقول لك انت لازم تشوف لك حل. انا مش هسيبك، انا خلاص حطيتك في دماغي، وانت ما تعرفش فريدة لما تحط حد في دماغها بتعمل ايه.